الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرجى في الشدائد كلها، يا من إليه المشتكى والمفزع. يا من يرجى في الشدائد كلها، يا من إليه المشتكى والمفزع. يا من خزائن رزقه في قول كن أمن، فإن الخير عندك أجمع. يا من خزائن رزقه في قول كن أمن، فإن الخير عندك أجمع. ما لي سوى فقري إليك وسيلة، فبالافتقار إليك أيدي أرفع. ما لي سوى فقري إليك وسيلة، فبالافتقار إليك أيدي أرفع. ما لي سوى قرعي لبابك حيلة، فلئن رددت فأي باب أقرع. ما لي سوى قرعي لبابك حيلة، فلئن رددت فأي باب أقرع. إن كان لا يرجوك إلا محسن، فالمذنب العاصي إلى من يرجع. إن كان لا يرجوك إلا محسن، فالمذنب العاصي إلى من يرجع. حاشا لجودك أن تقنط عاصيا، فالفضل أجزل والمواهب أوسع. حاشا لجودك أن تقنط عاصيا، فالفضل أجزل والمواهب أوسع. ومن الذي أدعو وأهتف باسمه، إن كان فضلك عن فقيرك يمنع. ومن الذي أدعو وأهتف باسمه، إن كان فضلك عن فقيرك يمنع. ثم الصلاة على النبي وآله خير الأنام ومن به يتشفع. ثم الصلاة على النبي وآله خير الأنام ومن به يتشفع. ثم الصلاة على النبي وآله خير الأنام ومن به يتشفع. آمين آمين.